الحب هو إحساس بيغمرنا وبنضل طول عمرنا نحاول نمتلكه. أنت سعيد إذا أنت عاشق، أو لا تعيش جو الشعر والحب. كونوا معي أنا نسيم ببرنامج لحظة روح الساعة 10 بس على لما اف ام. يسعد لي اوقاتكم مستمعينا، معكم نسيم ببرنامج لحظة روح على لما اف ام. اطلعت فيني وقالت لي متغير علي يا حبيبي، معقول ما عاد صرت حبيبي؟ ما عم بفهمك، ما عم بقدر اقراك، في شي جواتك اتغير، صارت نظراتك باردة وصوتك راح منه الحنية، صرت عم حس بجفا بأسى، حس بحالي بأغلب أوقاتك منسية، بستنى دقيقة وتنتين وعشرة وبعت للمية، بقول براحته براحته، بس انه راحتك بهالصمت عم يقتلني، وبخاف اسألك تجي تقلي تركيني شوية، بخاف استناك وما ترجع، صار لازم اخدك من ايدك وقلك انك طولت الجاية، صار لازم حط عيوني بعيونك لدور عليك وانده وين ضايع حبيبي مني، وين ضو عيني بحط ايديه ع خدوده وبيقلا انا ما تغيرت، انا ما تغيرت، كل القصة اني تعبت، تعبت من البلد من الوجع والجبل اللي عكتافي تقل علي، سامحيني بس يمكن من وجعنا صرنا ننسى حق روحنا، بحبك أنا مو بس لو خربت البلد، لك بحبك لو انقلب العالم وجنت هالدنيا وتكتفوا إيدي، بس هالفترة حبيبي هالفترة كوني معي مو علي، مو ضحكتك لا دفو إيدك ولا رقة كلامك، مو لهفتك تصور انت كبار عيني وبين ايدي وما عرفتك، مو ضحكتك لا دفو إيدك ولا رقة كلامك، مو لهفتك تصور انت وما عرفتك.
تضحك حبيبي هاني جنبك ليش شايف بردة ايدك حبيبي خالية من عواطفك نسم وضحك حبيبي هاني جنبك ليش صور انت اقطع عيني وبين ايدي وما عرفتك. قصيدتنا لليوم بعنوان انا العاشق السيء الحظ. تمرد قلبي علي، أنا العاشق السيء الحظ، نرجسة لي وأخرى علي، أمر على ساحل الحب، ألقي السلام سريعا وأكتب فوق جناح الحمام رسائل مني إلي. كم امرأة مزقتني كما مزق الطفل غيمة، فلم أتألم ولم أتعلم ولم أحمي نجمة من الغيم خلف السياج القصي. أمر على الحب كالغيم في خاتم الشجرة، ولا سقف لي لا مطر، أمر كما يعبر الظل فوق الحجر، وأسحب نفسي من جسد لم أراه، أخاف الرجوع إلى أي ليل عرفته، أخاف العيون التي تستطيع اختراق ضفافي، فقد تبصر القلب حافي. أنا العاشق السيء الحظ، قلت كلاما كثيرا وسهلا عن القمح حين يفرخ فينا السنون، وقلت نبيذ النعاس الذي لم تقله العيون، ووزعت قلبي على الطير حتى تحط وحتى تطير، وقلت كلاما لألعب، قلت كلاما كثيرا عن الحب كي لا أحب وأحمي الذي سيكون من اليأس بين يدي. ويا حب، يا من يسمونه الحب، من أنت حتى تعذب هذا الهواء وتدفع سيدة في الثلاثين من عمرها للجنون؟ وما اسمك يا حب؟ ما اسم البعيد المعلق تحت جفوني؟ وما اسم البلاد التي خيمت في خطى امرأة جنة للبكاء؟ ومن أنت يا سيدي الحب حتى نطيع نواياك ونشتهي أن نكون ضحاياك؟
أنا العاشق السيء الحظ، نامي لأتبع رؤياك، نامي ليهرب ماضي مما تخافين، نامي لأنساك، نامي لأنسى مقامي على أول القمح في أول الحقل في أول الأرض، نامي لأعرف أني أحبك أكثر مما أحبك، نامي لأدخل دغل الشعيرات في جسد من هديل الحمام، ونامي لأعرف في أي ملح أموت وفي أي شهد سأبعث حيا، ونامي لأحصي السماوات فيك وشكل النباتات فيك، وأحصي يدي، ونامي لأحفر مجرا لروحي التي هربت من كلامي وحطت على ركبتيك لتبكي علي. أحب أحب أحبك، لا أستطيع الرجوع إلى أول البحر، خذيني لآخذ قوت الحجل وتوت زحل. أحب أحب أحبك، لكنني لا أريد الرحيل عن موجتك، دعيني اتركيني كما يترك البحر أصدافه على شاطئ العزلة الأزلي. أنا العاشق السيء الحظ، لا أستطيع الذهاب إليك ولا أستطيع الرجوع إلي، تمرد قلبي علي. يا من هوى أعز وذلني، كيف السبيل إلى وصالك دلني. يا من هواه عزه وذلني، كيف السبيل إلى وصالك دلني. أنت الذي حلفتني وحلفت لي وحلفت أنك لا تكون فقلت لي، وحلفت أنك لا تميل مع الهوى، أين اليمين وأين ما عاهدتني. تركتني حيران صبا نائما أرعى النجوم وأنت في عيش هني. بتمنى تكون نالت اعجابكم، مني لكم تحية على هوا لما افهم. لا اقعدن على الطريق واشتكي واقول مظلوم وانت ظلمتني، لا اقعدن واقول مظلوم
بك ربي مثل ما بنيتني يا من هوى وعز وذلني كيف السبيل إلى وصالك دلني أنت الذي حلفتني حلّ